أنا مريم، أنا اللي عندي 6 سنين. أنا اللي أمي قدمتني للعشيقة عشان يعمل فيا اللي هو عايزه، ومن كتر اللي عمله فيا مت في إيده. حكايتي بدأت لما أمي جت شالتني وجريت بيا على المستشفى وأنا قطع النفس. دخلت بيا المستشفى وقعدت تقول الحقوني الحقوني بنتي قطع النفس. خدوني وقتها ونيموني على السرير، والدكاترة قعدوا يفحصوا فيا وسألوا أمي إيه اللي حصل لها، وأمي ساعتها قالت لهم إن أنا وقعت من على السلم. الدكاترة مصدقوش كلام أمي علشان لقوا جسمي كله فيه كدمات وخبطات، واتأكدوا إن كلام أمي كله كذب. واتصلوا بالشرطة، والشرطة جت وقعدوا يسألوا أمي شوية أسئلة، وقالوا لها بنتك إيه اللي حصل لها. فضلت ماما تقول هي وقعت من على السلم. ساعتها الشرطة شكت فيها وعملوا تحريات، وعرفوا ان انا ابويا مسجون في قضية واخد فيها سنين كتير، وان احنا معزلين في شقة جديدة بقالنا 3 شهور. وساعتها الشرطة عرفت من الجيران ان في شخص واحد بس بيتردد علينا، وان الشخص ده اخو ماما زي ما هي مفهماني. المهم الشرطة قعدت يضغطوا عليها لحد ما ماما اعترفت ايوه ده عشيقي فعلا، وكان بيجيلي الشقة وبنتي كانت بتشوفنا وانا وهو واحنا نايمين مع بعض في السرير. وساعتها خاف لبنتي تقول اي حاجة للجيران على اللي بيحصل ما بينهم، وقرر قال ايه ياخدني ويأدبني. وقال لي ماما اني لازم اخليها تخاف علشان ما احكيش لاي حد اي حاجه من اللي انا شفتها. وساعتها عمو خدني وربطني، وانا كنت خايفه قوي ومرعوبه منه، وعماله اقول له والنبي يا عمو ما تعملش كده فيا، خلاص يا عمو انا مش هقول اي حاجه لاي حد. يا ماما يا ماما ابوس ايدك يا ماما فكوني من ايديه، انا خايفه. واصرخ الحقيني يا ماما الحقيني يا ماما، لكن ماما ما كانتش بتسأل فيا ولا رحمتني. وقعد يقولها سيبيها انا بس هربيها شويه. وربطني وربط بقي عشان ما حدش يسمع صريخي ولا صوتي، وضربني في كل جسمي. وراح جايب خشبة جامدة قوي وكبيرة وقعد يضرب فيا ويعذب فيا. وانا ساعتها كنت خلاص مت ورحت عند ربنا. بس لماما وقال لها البنت قطعت النفس، خديها بسرعة على المستشفى وقولوا لهم ان هي وقعت من على السلم. لكن ماما خلصت كلامها مع الشرطة، راحت الشرطة تشوف عمو فين، وفعلا قبض عليه وواجهته بكل اللي حصل. وفعلا عمو اعترف بكل حاجة ماما قالتها. وساعتها اتحكم على عمو بالمؤبد، واتحكم على ماما ب15 سنة سجن. انا دلوقتي مرتاحة وانا عند ربنا. ادعولي بالرحمة وان ماما ينتقم منها ربنا.